السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعود مرة أخرى لنكمل موضوع كيفية رفع الصورة، نعمل له أبلود للفايربيس. في الدرس السابق توقفنا عند هذه النقطة، قمنا بكتابة هذا الكود بحيث عندما تضغط على هذا البوتون يتم أخذك إلى الجاليري ويسمح لك أن تختار صورة معينة، وبعد ذلك كيف نقوم بحفظ هذه الصورة في داخل الفايربيس. نكمل الآن في هذا الدرس. بداية في الأعلى هنا سأقوم بتكوين أكون variable. هذا الفاريبل مثلا أعطي اسم storage، ممكن تعطي اسم آخر يكون نوعه storage references، ونضع في داخله قيمة initial null. هذه الخطوة الأولى. في داخل دالة on create هنا نأتي نكتب storage equal Firebase storage .get instance .get reference. طبعا في الجافا get reference، في الكوتلن فقط reference. الآن هذا المتغير أصبح يمثل الروت، يعني الآن لدينا روت المخصص لهذا البروجكت. فالآن في هذا الكود قمنا بكتابة Firebase storage .get instance .reference equal هذا المتغير، فأصبح هذا المتغير الآن يمثل الروت للستورج، يعني كأنما هذا الروت الرئيسي للستورج أصبح موجودا أين؟ أصبح موجودا في داخل هذا المتغير. هذه نقطة مهمة يجب أن تقوم بفهمها. الآن أريد منك أن تركز على هذه النقطة المهمة. أنت الآن عندما تقوم باختيار صورة مثل ما ذكرت، تختار صورة معينة، مثلا نختار هذه الصورة. هنا يتم جلب هذه الصورة إلى داخل التطبيق. يعني الآن أنت عندما تضغط على هذا البوتون يتم أخذك إلى الجاليري أو إلى الاستوديو لكي تختار صورة معينة. فعندما تقوم باختيار الصورة هنا يتم جلب هذه الصورة إلى داخل التطبيق، فيجب أن نستخدم دالة on activity result. أيضا تحدثنا عن هذه الدالة في دروس أخرى في دورة الاندرويد. هنا نكتب on activity result. هذه الدالة لديه 3 parameters. هنا نكتب الكود بكل بساطة if إذا كان request code equal إيش؟ equal 2. لماذا 2؟ لأن هنا وضعنا 2. لو وضعنا 3 هنا نضع 3، فالقيمة التي وضعتها هنا تضعه هنا في request code. أعيد مرة أخرى، لماذا نضع هذا الرقم هنا وكيف نستفيد من هذا الرقم؟ قم بمراجعة دورة الاندرويد لكي تفهم هذه الأمور. هنا نضع and إذا كان result code equal result OK، يعني إذا كانت العملية ناجحة. في هذه المرحلة لماذا يعطينا خطأ؟ نقوم بحذف الأكتيفيتي، لا نحتاج إلى الأكتيفيتي، فقط result code. هنا result code وليس request code. result code أيضا يعطينا خطأ. ما هو الخطأ؟ هنا equal بهذا الشكل. تمام. إذا كان request code 2 يعني هذه الصورة والنتائج كانت سليمة ما فيها مشاكل، هنا إيش نعمل؟ نقوم برفع الصورة إلى الفايربيس. يعني هنا نختار الصورة، عندما يتم جلب الصورة يتم تنفيذ هذه الدالة. نتحقق إذا كان 2 result request code والresult OK، هنا نقوم بعملية الأبلود. كيف نقوم بعملية الأبلود؟ العملية جدا بسيطة وسهلة. هنا نكتب data. طبعا الداتا هو هذا البارامتر دوت data. في الكوتلن في الجافا كان هنالك دالة اسمها get data، هنا أصبح فقط data. لو ذهبنا إلى أصل الداتا هو عبارة عن إيش؟ عبارة عن ميثود مثل ما ذكرت في الجافا. هذا الميثود يقوم بجلب متغير URI، فهنا نقوم بكتابة val أو var، نعطي اسم URI. ممكن تعطي أي اسم آخر. الآن أريد منك أن تركز على هذه الملاحظة. الآن ركز معي لكي تفهم. الآن الصورة التي ستقوم باختيارها من داخل الاستوديو أصبحت موجودة في داخل URI، أصبحت موجودة في داخل هذا المتغير. طبعا نعطي اسم مثلا URI image، ممكن تعطي أي اسم آخر، هذا الأمر يعود إليك.
ركز، الآن الصورة أصبحت في داخل هذا المتغير. الآن أريد أن أقوم برفع هذه الصورة لأن أصبحت في داخل هذا المتغير، أريد أن أقوم برفعها إلى الفايربيس. كيف أقوم بذلك؟ العملية بسيطة. هنا أقوم بكتابة m_storage. الm_storage هو يمثل إيش؟ يمثل الروت، يمثل هذا الروت الموجود في الفايربيس، هذا الروت. أريد الآن أن أقوم بإنشاء child، طفل داخل هذا الروت، وبعد ذلك أضع في داخل هذا التشايلد الصورة. كيف أفعل ذلك؟ ببساطة مثل ما تعلمنا في الريال تايم، أقوم بكتابة .child. هنا أقوم بإعطاء اسم هذا التشايلد. ماذا أعطي اسم؟ مثلا يجب أن لا يتكرر الاسم، يصبح التشايلد يونيك. يعني هنا لكي يصبح يونيك مثلا أقوم باستخدام calendar get instance time get time to string. هنا الآن في كل مرة تقوم برفع الصورة سيتم وضع هذه الصورة في داخل هذا التشايلد ويتم إعطائه هذا الاسم. طبعا هذا ممكن أن يتكرر، يعني ممكن هنالك شخصان يقومان برفع الصورة في نفس الثانية وهذا يصبح فيه مشاكل، لكن نحن الآن فقط نقوم بتوضيح الدرس وليس أن نقوم بالاعتماد على الكود السليم. فالآن الصورة ستصبح في كل مرة تقوم برفع صورة تقوم بحفظها في داخل هذا الاسم، وهذا الاسم يتم توليده بشكل تلقائي. بعد ذلك هذا المتغير child يقوم بإرجاع متغير من نوع storage reference. فهنا إيش نعمل؟ بكل بساطة نأتي هنا نكتب val، نعطي اسم مثلا على سبيل المثال file path، ممكن تعطي اسم آخر، وبعد ذلك نأتي هنا نقوم بكتابة file path.put. put إيش؟ put file. put file هو عبارة عن إيش؟ عبارة عن URI image dot. هنا نكتب on success listener. إذا تم إنجاح هذه العملية، طبعا لماذا يعطينا خطأ هنا؟ نتحقق، يقول تحقق إذا الإيمج ال URI image ليس null. يجب أن لا يكون null، فقط عملية تحقق بهذا الشكل. إذا لم يكن null يتم إيش؟ يتم أخذ الفايل path ويتم استخدام دالة الput file ويتم رفع هذه الصورة. طبعا ممكن هنا تكتب .on cancel، يعني إذا حصل خطأ أو filler cancel يتم تنفيذ هذه الدالة، لكن الآن نحن نستخدم فقط on success. نكتب هنا إذا تم رفع الصورة toast.make text application context. هنا مثلا نقول مثلا upload image. تم رفع الصورة، نعطي وقت معين toast.length.show. الآن هذا الكود بسيط جدا ولا يوجد فيه أي مشاكل. دعونا نقوم بتشغيل التطبيق ونرى كيف يعمل. طبعا إذا كان لديك أي سؤال قم بطرحه في التعليق، ممكن يكون لدينا وقت ونرد على تعليقك. وإذا كان هنالك شيء لا تفهمه فضروري جدا أن تتابع الدورات الموجودة في القناة، سواء مثلا الآن تتحدث تقول لماذا أضع علامة استفهام، لماذا أضع هذا العلامة، قم بمراجعة دورة الكوتلن ستفهم لماذا تضع علامة استفهام، أو لماذا تضع مثلا علامة تعجب، أو مثلا لماذا أضع هنا رقم 2، وهكذا. هذه الأمور كلها موجودة في القناة. قم بمراجعة الدروس وستفهم. دعونا الآن نقوم بتشغيل التطبيق. إذا لم يكن لدينا خطأ معين نختار هذه الصورة. طبعا لدينا خطأ. الخطأ أعتقد، دعونا نتحقق من الخطأ. لا يعطينا خطأ. أعتقد الخطأ موجود بسبب المانيفست، لأن لم نعطيها الوصول uses permission. يجب أن نعطي الوصول للإنترنت uses permission
الانترنت، هذا هو اليوزر بيرميشن الأول، ونعطيه مثلا عملية read، مثلا read ايش storage أو storage external. أين هو الاكسترنال؟ read external storage، لأن نحن الآن نقرأ البيانات في الهاتف، فنعطي هذا البرميشن. ضروري جدا أن تعطي. دعونا نقوم بتشغيله مرة أخرى. الآن نجرب التطبيق مرة أخرى. تمام. الآن ننتظر التوست، ننتظر إذا قام لاحظ upload image، تم رفع الصورة. إذا كان الخطأ لدينا في المانيفست. يجب أن تعطي البرميشن، القراءة من storage وكذلك الانترنت. نذهب إلى الفايربيس، وتأكد أن تعطي الرول هو null، يعني authentication equal null إذا لم يكن للشخص authentication. لاحظ الآن المفروض يتم، لاحظ قام بتكوين child. هذا الchild إيش؟ قام بإعطائه اسم للوقت. طبعا الوقت هو أعتقد جرينتش، يعني ليس العراق، ليس بغداد. فلاحظ إعطاء child، الchild اسمه إيش؟ اسمه الوقت. ساتردي، اليوم التاريخ 27 والوقت. طبعا لو عدنا إلى التطبيق مرة أخرى، لاحظ الآن هنا هو الاسم، يعني قلنا قم بإنشاء في داخل هذا الروت، قم بإنشاء child هذا اسمه، فلذلك قام بتكوين هذا الاسم. لو قمنا بفتحه الآن، لاحظ ظهر لدينا الصورة، ولديه إيش؟ file location والURL. يعني لو قمنا بأخذ الURL copy وأتينا هنا، لاحظ هذه هي الصورة. إذن هذه عملية upload للصورة، عملية جدا بسيطة. لو كان لديك أي سؤال قم بوضعها في أسفل الفيديو. وكذلك هنالك الكثير من الأشخاص يبحثون عن دورة الفايربيس بشكل متكامل باللغة العربية، فأرجو منك أن تقوم بمشاركة هذه الدورة لكي تعم الفائدة على الجميع. في أمان الله.